Bonjour, aujourd'hui on va faire une révision sur les provisions. C'est quoi une provision? La provision est un amoindrissement des éléments de l'actif immobilisé non amortissable et des éléments de l'actif circulant et la trésorerie. ملي كنهضروا على لي بروفيزيون كنهضروا على لا بيرت كي هي بروبابل، يعني ما كتكونش سيغ، ما كتكونش ديفينيتيف، ولكن حنا كنديروا غير واحد التوقع. بالنسبه لهاد لي بروفيزيون راه كتكون عندنا لا بروفيزيون في لي زيليمون ديال لاكتيف. ملي كنقولوا لاكتيف غادي نرجع غير لو بلون كونطابل، غادي نشوف شنو هما لي كلاس اللي كيكون عندي في لاكتيف. راه كاينه لا كلاس 2 لا كلاس 3 اي لا كلاس 5. لا كلاس 2 هي لاكتيف ايموبيليزي، 3 لاكتيف سيركولون، 5 هي لا تريزوري. ولكن نتوما هاد العام ما عندكمش لا تريزوري، ما عندكمش لا كلاس 5، يعني غادي نخدموا حنا غير بلا كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي، وغادي نخدموا بلا كلاس 3. بالنسبه لي بروفيزيون عندنا دو تيب، عندنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اي لي بروفيزيون بور ريسك et charge. غادي نبداو بلي provisions pour dépréciation. هاد لي provisions pour dépréciation هما لي provisions qui concernent les éléments d'actifs، يعني la classe 2 et la classe 3. وملي كنقولوا la classe 2 راه عندنا seulement 3 éléments. شنو هما هاد لي 3 éléments؟ هاد لي 3 éléments اللي غادي نقول لكم راه هما دوك لي éléments اللي ما كنحسبوش عليهم l'amortissement. يعني عندكم terrain، عندكم le fonds commercial، وعندكم les titres de participation، donc les immobilisations financières. Les titres de participation كنلقاوهم في la classe 2 حيت كيكونوا durables، يعني واحد الحاجه des immobilisations اللي كيجلسوا durablement dans l'entreprise. وإلا رجعنا لا كلاس 3، شنو هما لي زيليمون اللي كاينين في لا كلاس 3 وكنحسبوا عليهم لا بروفيزيون؟ راه كاين اول حاجه لي ستوك. ملي كنقول لي ستوك يعني راه يقدروا يكونوا مارشانديز، يقدروا يكونوا ماتيير بروميير، يقدروا يكونوا ماتيير اي فورنيتور كونسومابل، يقدروا يكونوا لي برودوي فيني اي انسي دو سويت. يعني لي ستوك اي حاجه كاينه في لا كلاس 3 لي ستوك. وكاينين لي كريونس كليون، وكاينين لي تي في بي تيتر اي فالور دو بلاسمون. و لي تيتر اي فالور دو بلاسمون هما ce sont des titres, ce sont des actions. ولكن الفرق بيناتهم ما بين les TVP et les TP c'est que les TVP كنلقاهم في la classe 3 يعني ils sont momentanés ou bien non durables. اما بالنسبه لي TP ce sont des immobilisations financières durables كيجلسوا durablement dans l'entreprise، يعني خاصها تفوت عام. اما لي TVP راه كتشريهم l'entreprise وكتعاود فيهم البيع في واحد المده اللي كتكون قل من عام. Et bien sûr ملي كنهضروا على les provisions la perte n'est pas certaine mais elle est probable. حنا كنديروا غير واحد التوقع باننا نقدروا او فيتور نخسروا واحد لا somme d'argent. Le deuxième type ديال لي provisions عندنا لي provisions pour risque et charge. هاد لي provisions pour risque et charge هما لي provisions qui concernent le passif. ملي كنقول لو باسيف يعني غادي نرجع لو بلان كونطابل، غادي نشوف شنو هما لي كلاس اللي كنلقاو في لو باسيف. عندنا لا كلاس 1 لا بروميير كلاس، وعندنا لا كلاس 4، وعندنا لا روبريك 55. ما كتهمنيش ان لا روبريك 55، كيهموني seulement deux classes. La première classe واحد ou la quatrième classe. La première classe ou bien la classe 1 راه ديال le financement permanent. La quatrième classe راه ديال le passif circulant. شنو هو الفرق ما بين la première classe et la quatrième classe؟ c'est que ديك la classe 1 le financement permanent راه كنهضروا على le long terme، يعني كنهضروا على لي ديت اللي كاينين عند لونتربريز، دوك لي زامبران لي ديت انسي دو سويت كي سون دورابل كيجلسوا عند لونتربريز واحد المده كتكون اكثر من عام. اما لا كلاس 4 راه كنهضروا على لي ديت اللي كيكونوا قل من عام. دونك لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون باش نفرقوا بيناتهم وما بين لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج، الا لقيتو لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون كاينين في لا كلاس 2 ou bien la classe 3 donc c'est une provision pour dépréciation. لقيتو لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج يعني راه كنهضروا على لي بروفيزيون اللي كيكونوا في لا كلاس 1 ولا كلاس 4. هذه بروفيزيون بور ريسك اي شارج راه هما كنلقاو في لا روبريك 15 et 45، يعني 15 كيبداو ب 15 وكيبداو ب 45. باش كنفرقوا بيناتهم، الفرق بيناتهم سي كو ديك 15 لا روبريك 15 seulement ce sont des provisions qui sont durables، يعني كيكونوا في لونتربريز كتكون لا دوري ديالهم اكثر من عام، يعني كتكون من اكثر من عام، من 13 شهر الفوق. لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج الا لقيتهم كيبداو ب 45 يعني راه اما كيساوي 12 شهر ولا قل من 12 شهر. مثلا عطيتكم واحد لا بروفيزيون بور ريسك اي شارج قلت لكم بان لا دات دو رياليزاسيون غادي تكون من هنا 12 شهر، ما غاديش تقولوا دورابل، ما غاديش تبداوها ب 15، تبداوها ب 45 لان كتساوي 12 شهر. الا كانت اكثر من 12 شهر يعني من 13 شهر الفوق عاد غادي نقولوا سي اون بروفيزيون كي هي دورابل. الا كانت من 12 شهر لتحت سي اون بروفيزيون بور ريسك اي شارج كي هي نون دورابل. دابا غادي نبداو بلي بروفيزيون بور ديبريسياسيون. هاد لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون comme je viens de dire il concerne les immobilisations autres que financières. عندنا les terrains fonds commercial، des immobilisations financières كنهضروا على les TP.
Ce sont les éléments d'actifs immobilisés pouvant faire l'objet d'une provision pour dépréciation. كنهضروا على la classe 2. بالنسبة la classe 3, éléments d'actifs circulants pouvant faire l'objet d'une provision pour dépréciation. عندنا les stocks, عندنا les créances, وعندنا les titres et valeurs de placement. قبل ما ندوزو لا كونطابيليزاسيون اول حاجه خاصنا نعرفوا كيفاش كنحسبوا لا بروفيزيون. لا بروفيزيون باش كنحسبوها راه كناخذوا لا فالور استيمي موا لا فالور دوريجين، يعني ديك لا فالور اللي كنديروا ليها حنايا واحد التقدير، واحد الاستيماسيون، واحد التوقع او فيتور، كنقصوا منها لا فالور دوريجين. هذه هي لا بروفيزيون. داك لو مونطون اللي لقينا البروفيزيون الا لقيناه نيجاتيف يعني لقينا ناقص كنقولوا سي اون بيرت، يعني راه عندنا بروفيزيون. لقينا بلس كنقولوا سي اون بلو فالو، يعني ما كانش عندنا بروفيزيون، ما كتكون عندنا حتى شي اكريتور كونطابل. امتى كنديروا لونغيسترومون كونطابل؟ الا لقينا ديك لا بروفيزيون داك لو مونطون فيه ناقص. وبيان سور في لونغيسترومون ما كتهمنيش انا ديك ناقص، كيهمني ناقص نلقاها سولمون في لي كالكول بور فير دي زونغيسترومون. ملي كنحسب لا بروفيزيون كنمشي كندير لونغيسترومون. لونغيسترومون راه كندير في الديبي لي دوطاسيون او في الكريدي كندير لي بروفيزيون. وبالنسبه لي دوطاسيون بالنسبه لي بروفيزيون راه عندنا بالنسبه لي دوطاسيون الا قلبتو في لو بلان كونطابل غادي تلقاو لو كونط برينسيبال اللي فيه سولمون 4 شيفر 61 94 دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. الا بغينا نخدمو بلي سو كونط غادي نخدمو بدوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل الا كنا كنهضروا على لو فون كوميرسيال، اي دي زيموبيليزاسيون كوربوريل الا كنا كنهضروا على لو تيران ou bien les terrains. وهنا عندكم deux remarques 1 et 2. Si la dépréciation est exceptionnelle, c'est-à-dire non courante, on doit débiter le compte 659 au lieu de compte 619. Déjà, je fais les dotations d'exploitation, les dotations financières et les dotations non courantes. Les dotations d'exploitation, donc les dotations d'exploitation حتى الاخر. Les dotations financières كنستعملوهم في جوج حالات. الا كانوا عندنا les titres de participation وكانوا عندنا les TVP، يعني في les titres. من بعد كنستعملوا les dotations non courantes. Les dotations non courantes, et là, les informations que l'événement est exceptionnel ou là qui goûte comme un élément non courant, ainsi de suite. Ou dotation non courante, ديما نستعملوها في لو كا ديال لو فون كوميرسيال او لو كا ديال لي تيران. يعني هنا بالنسبه للانغيسترومون نورمالمون ما خاصناش نديرو دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. الا كنا كنهضروا على لي تيران اي لو فون كوميرسيال توجور كتكون لا دوتاسيون نون كورونت. غنديرو هنا دوتاسيون نون كورونت بور ديبريسياسيون des immobilisations incorporées, ou bien tout simplement on a le compte principal باش ما تلفوش dotation non courante pour dépréciation des immobilisations. ou quand جيونا في الكريدي كنديروا provision pour dépréciation باش كنلقاو لو كونت ديال لي بروفيزيون كناخذوا لو كونت principal. مثلا عندنا لي تي بي كيبداو ب 25 10 باش غادي نلقى لو نيميرو دو كونت كنزيد لو شيفر 9 en deuxième position كتولي عندي 29 51. من بعد كتكون عندنا إلا تعطات لكم مثلا لا بروفيزيون دو لاني ان ولا بروفيزيون دو لاني ان موان 1، يعني لا بروفيزيون ديال هذا العام ولا بروفيزيون ديال العام اللي فات. كيفاش حنا غادي نسجلوا ديك لا بروفيزيون؟ راه ما كنسجلوش ديال هذا العام ديال ان، ولكن كنديروا لا كومباريزون، كنقارنوا ما بين ديال هذا العام والعام اللي قبل. مثلا عطاوني لا بالانس افون انفونتير فيها بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي، عطاوني فيها مثلا 5000 درهم، وعطاوني بان لا بروفيزيون ديال هذا العام كتساوي مثلا 3000 درهم. دونك شنو خاصني ندير؟ غندير لا بروفيزيون ديال هذا العام ناقص لا بروفيزيون ديال العام اللي قبل، ولا بروفيزيون ديال العام اللي قبل هي اللي كتكون في لا بالانس افون انفونتير. غادي ندير 3000 ناقص 5000 تعطيني ناقص 2000. في هذه الحاله كنقولوا il y a une diminution de la provision. ديك 2000 ديك لا ريبريز هي اللي غنديرها في لونغيسترومون. سوبوزون كو في لا بالانس افون انفونتير لا بروفيزيون عندي 10000 ولا بروفيزيون ديال هذا العام عندي 12000. غندير 12000 ناقص 10 فتساوي 2000. ديك 2000 c'est un résultat positif, c'est une dotation. غندير l'augmentation de la provision. L'augmentation de la provision بحال la constatation. كندير la même écriture. يعني كندير في الديبي لي دوتاسيون وفي الكريدي كندير لي بروفيزيون. وبيان سور كنشوف على حساب لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا. الا كان عندنا les immobilisations incorporelles et corporelles كنديروا seulement dotation pour dépréciation des immobilisations. Le compte principal كناخذوا 4 chiffres. الا كانوا عندنا des immobilisations financières راه ما كنديروش هنا dotation d'exploitation، كنديروا dotation financière pour dépréciation. donc bien sûr ما كتكونش dotation financière ولكن بلاصه او كتكون a dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières. غترجعوا لو بلان كونطابل غادي تلقاو toutes les écritures tous les comptes. Et la même chose pour les dotations d'exploitation
dotation aux provisions pour dépréciation des TVP ما كتكونش هنا او غتخصها تكون او dotation aux provisions حيت لو دوطاسيون هنايا كيكونوا لي دوطاسيون فينونسيير دونك كنخدم لكم هنا واحد لو ريزومي ديال ان كوليك حتى لا فان غادي نعاود نصيفطو لكم ان شاء الله. بالنسبه لي مونطون هنا عندكم بروفيزيون او بيان دوطاسيون. بروفيزيون الا كانت عندكم كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون يعني يلاه حسبنا لا بروفيزيون باش كنعرفوا حنا يلاه حسبنا لا بروفيزيون الا تعطات لكم لا فالور استيمي وتعطات لكم لا فالور دوريجين. في هذه الحاله حنا غنحسبوا لا بروفيزيون لا فالور استيمي ولا فالور دوريجين داك لو مونطون ديال لا بروفيزيون هي اللي غادي نكتبوا هنا. مي الا تعطات لينا لا بروفيزيون ديال هذا العام ولا بروفيزيون ديال العام اللي قبل حنا كنديروا لا كومباريزون. كانت اوغمونطاسيون كنديروا هاد ليكريتور الا كانت عندنا اون ديمينيسيون راه كندوزو ليكريتور الاخرى. لا ديمينيسيون بحال ليكريتور دو لانولاسيون يعني هاد لي كونط ديال لي بروفيزيون اللي كيكونوا عندنا في الكريدي كنوليو حنا كنديروهم في الديبي. كنديروا في الديبي بروفيزيون بور ديبريسياسيون يا اما دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل الا كنا كنهضروا على الفون كوميرسيال ولا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل الا كنا كنهضروا على لي تيران دي تي بي الا كنا كنهضروا على لي تيتر دو بارتيسيباسيون اي دي تي في بي الا كنا كنهضروا بيان سور على لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وهنايا كنديروا لي روبريز. بالنسبه لهاد لي روبريز راه اما كيكونوا دي روبريز ديكسبلوطاسيون ولا روبريز فينونسيير ولا روبريز نون كورونت على حسب لي دوطاسيون اللي درنا. يعني الا كنا كنهضروا على لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل و لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ديما هنا غادي نديروا روبريز نون كورونت. وبالنسبه لي روبريز نون كورونت راه غادي نلقاوهم في 759 ماشي 719. 719 les reprises d'exploitation, 739 les reprises financières, 759 les reprises non courantes. Les immobilisations incorporelles ou corporelles ديما كنديروا les reprises non courantes كيبداو ب 759. الا كنا كنهضروا على لي تي بي اي لي تي في بي راه غادي نديروا les reprises financières يعني كيبداو ب 739. عندكم هنا reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières, reprise sur provision pour dépréciation des TVP وكنديروا هنا لو مونطون ديال لا بروفيزيون.